أعمى يا سدين، أعمى وقليل الحيلة، عاجز وضعيف وملكش حد في الدنيا، هتعمل إيه؟ السند الوحيد اللي ليك في الدنيا هيروح منك، وإنت لا حول ولا قوة. يا رب أخويا، يا رب ملوش غيري وماليش غيره، هو مالي وورث عن أبويا اللي سابهولي، هو الأمانة اللي لازم أحافظ عليها. بس أعمل إيه؟ أعمل إيه في عجزي مش بإيدي وإنت العالم يا كريم؟ اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس يا أرحم الراحمين. أنت رب المستضعفين يا رب، إن ينصركم الله فلا غالب لكم. أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات من أن تنزل بي غضبك وأن يحل علي سخطك. لك العد حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا رب يا رب.